سواء كنت في الشارع أو في منزلك، فأنت قريب جدا من العنكبوت. فهناك العديد من أنواع العناكب المختلفة، عليك أن تحذر منهم، فعليك القلق تجاه نفسك والخوف لعدم التعرض للدغة المميتة من العناكب. فبعض هذه العناكب نظنها غير ضارة، ولكن ثبت أن هذه العناكب مسؤولة عن 23 حالة وفاة بشرية مؤكدة بسبب لدغتها. وسنذهب الآن إلى أكثر 10 أنواع من العناكب ذوات السمية الشديدة والتي تصل إلى الوفاة. نعم، تصل إلى الوفاة. هل سمعت جيدا؟ وهي موجودة في أماكن كثيرة من العالم، وهي شديدة السمية، وقد تراها منتشرة في منزلك أو في الشارع أمامك أو في أي مكان. فهي منتشرة في كل الأماكن، فقد تكون في حذائك أو تحت ملاءة سريرك أو بجوار قدمك الآن، فعليك أن تحذر. سنتعرف على هذه العناكب 10 القاتلة، وكذلك العنكبوتة سيدني التي هي أخطرهم في نهاية الفيديو. ولكن أولا وفضلا، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك منا كل جديد ومفيد. رقم 10. عنكبوت الرمال ذو ال6 عيون، وهو متوسط الحجم، فيبلغ طوله من 1 إلى 2 بوصة، وأقدامه تصل إلى 5 بوصات، وتوجد في الصحراء والبيئات الرملية في جنوب أفريقيا. وثبت أنها قاتلة بعد تجربة لدغها للأرانب، فقد ماتت الأرانب في غضون من 5 إلى 10 ساعات، ولا توجد لها لدغات مؤكدة قاتلة للبشر، لكن 2 فقط يشتبه فيهما، ولكن أحدهم تم وخزه منها في ذراعه وحدث له نخز شديد وتورم، وتسبب في نزيف حاد. فوخزة هذه العنكبوتة تشبه أفعى الجرس السامة، فبالدراسة أثبتت أن سمها قوي بشكل خاص، فيؤدي إلى تسرب في الأوعية الدموية وتدمير الدم والأنسجة. رقم 9. عنكبوت الكمان، وعرفت بهذا الاسم لأن حركة أرجلها على ظهورها كالسهام تشبه عزف الكمان، فهي بطيئة الحركة وتسكن الأماكن المعتمة، وقد تجدها داخل الأحذية المتروكة منذ زمن أو تحت ملاءات السراير، فهي تنكمش في الأماكن المظلمة، وهي ذات لون بني. وتم العثور على هذه العناكب في كاليفورنيا وفي شرق أفريقيا. واللدغة من هذه العنكبوتة أيضا سامة للغاية، وقد أدت إلى وفيات كثيرة من وخزتها بسبب سمها وبسبب العدوى اللاحقة من السم، فقد سجلت موت أطفال أقل من 7 سنوات من العمر. رقم 8. العنكبوتة الأرملة البنية، وهي مثل أخواتها الأرملة السمراء والعناكب الحمراء الخطيرة، وتتميز بأنها تحمل أرجلا بنية ذات بقع سوداء، وتحمل السم العصبي الذي يمكن أن يسبب مجموعة من الأعراض المرضية. وهي عنكبوتة بطيئة الحركة، وبطنها كروية ضخمة، وبها بعض البقع الحمراء، وحجمها ضعف الذكور كما هو الحال في كثير من العناكب، كما أن ذكورها أقل خطورة من الإناث، ولكن لدغتها قد تهدد حياة الضحية، فهي تلدغ عندما تشعر بالتهديد والاستفزاز. فلدغة الأرملة البنية فهي مؤلمة للغاية، وتسبب تشنجات في العضلات والانقباضات الشديدة، وفي بعض الحالات قد تسبب الشلل الدماغي، وهو شلل مؤقت عموما، ولكنه قد يترك ضررا دائما في الجهاز العصبي. وقد تكون لدغتها خطيرة للأطفال والمسنين في بعض الأحيان، وتتطلب الإقامة قصيرة المدى في المستشفى، ولكن الأطفال والمسنين هم الأكثر خطرا من آثار لدغة الأرملة البنية. رقم 7. الرتيلة ذات الأحداب المزينة، وهنا وصلنا إلى أخطر واحدة، فهي رغم شكلها الجميل النادر، فهي عنكبوت جميل واستثنائية، ولكن لا تدع مظهرها الجميل يخدعك. فرغم أن هذا النوع من العناكب تحظى بشعبية كبيرة، ويظن الكثيرون أنها من الحيوانات الأليفة، ولكنك عليك أن تنظر لها فقط ولكن لا تلمسها، لأنه لو لمستها ستدمر يومك بالتأكيد. فهي عنكبوتة كبيرة مهدبة ومذهلة الجمال، ومنها كثير من الأنواع والألوان، وقد يصل طولها إلى أكثر من 10 بوصات، وهي سامة جدا. فلدغة واحدة من هذه الجميلة ستبعثك برحلة طويلة إلى المستشفى. فعلى الرغم من عدم وجود وفيات مسجلة من لدغة هذه العنكبوتة، والتي يعتقد البعض أنها من الحشرات المسالمة، لكن سمها يسبب الألم الشديد والتشنج. فقد وقع منها حادث على شخص في سويسرا، حيث كان يحملها على إصبعه كحيوان أليف، غير أنها لدغته فشعر بألم شديد، وازداد الألم لذروته بعد 10 ساعات، ثم حدثت له تشنجات شديدة في العضلات وألم شديد في الصدر،
مما اضطره للذهاب إلى المستشفى، واستمر في الاستشفاء منها 3 أسابيع. رقم 6. العنكبوت البرازيلي، وهو عنكبوت بني كبير، ولكنه أكبر منه حجما ويمتلك سمية أكثر تأثيرا، وسمه شديد جدا على الأعصاب، فسمه يعتبر أكثر العناكب شدة ونشاط، وهو أكثر العناكب خطورة على الإطلاق. وهذا النوع يميل إلى الزحف في الليل تحت الأماكن المنعزلة، وقد يسكن في الثمار والبذور التي يستهلكها البشر، ولكنه لا يهاجم عادة، ولكنه إذا انزعج أو استفزه أحد ما، فهو يلدغ سريعا لحماية نفسه، ولدغته مؤلمة جدا حيث يؤدي إلى صدمة في العضلات، وقد يكون قاتلا عند صغار السن من الأطفال، فهم أكثر حساسية للدغات هذه العناكب، فربما ترفع قدمك ماشيا فتظنك تهاجمها، فتقوم بلدغك على الفور، فتسبب لك تسمما دموي، ويرجع تأثيره إلى مقدار تحمل جهاز المناعة لديك، فعند ضعف المناعة قد تسبب الوفاة للأسف الشديد. رقم 5. الأرملة ذوات العشرة الأرجل الحمراء، وهي عنكبوت نادرة جدا وسامة جدا للغاية، ولونها برتقالي وبه حلقات سوداء وخطوط صفراء، وعشرة أرجل حمراء جميعها، فهي تختلف عن باقي العناكب في أن أرجلها كلها بالكامل حمراء على عكس باقي الأنواع الذين يكون لديهم 2 من الأرجل فقط من اللون الأحمر، والباقي من اللون الأصفر، وهي مثل جميع الإناث فهي تقريبا ضعف حجم الذكور. والخبر السار أن مثل هذا النوع نادر الوجود، فهو لا يصادف البشر كثيرا، وهي لدغتها سامة وشديدة، فعند اللدغ ينتشر سمها بعد ساعة إلى ساعتين، ثم تبدأ الأعراض بالألم الشديد وتشنج في عضلات الجسم، والشعور بالضيق والغثيان والتقيؤ وارتفاع ضغط الدم، وتركها بغير علاج أو مصل تستمر من 3 إلى 5 أيام، ولكنها تترك آثارا ضارة بالجسم. رقم 4. عنكبوت الذئب شديد الخطورة، ومنه كثير من الأنواع الموجودة في الولايات المتحدة الأمريكية وفي أوروبا، وهو ذئب كامل النمو، ويبلغ طوله نصف بوصة أو بوصتان، وعادة ما يكون بنيا أو رماديا، وبه شرائط وعلامات غامقة اللون على الظاهر، وهي اسم على مسمى، فهي كالذئب تطارد فرائسها، وتبحث وتتحرك كثيرا على عكس معظم العناكب الأخرى التي تنسج الشباك لانتظار الفريسة، ولكن العنكبوت الذئب هي من تبحث عن الفريسة، وهي سامة ولكنها ليست قاتلة، ورغم ذلك فهي غير عدوانية، فهي لا تهاجم إلا إذا شعرت بالخوف أو الهجوم عليها، ولكنها إذا لدغت لا ينبغي تضميد الجرح، ولكن يفضل وضع الثلج للحد من تورم الجلد وعدم الحركة الكثيرة، حتى لا تزداد ضربات القلب بفعل اللدغ، فإذا تم اللدغ منها لا بد من الراحة والرعاية. رقم 3. العنكبوت التشيلي، هو عنكبوت سام ومن أخطر العناكب، ولسعة منه تؤدي إلى ردود فعل جهازية شديدة بما في ذلك الموت، وهو عنكبوت ليس عدوانيا وعادة ما يتعلق بالملابس، ووجد أن لدغته تحتوي على البكتيريا المسببة للأمراض الخطيرة، فلدغته الطفيفة ووخزة خفيفة منه وقد لا تحس بوخزته، ولكنها قد تنقل لك أمراضا صعبة الشفاء مثل أضرار بالكلى، فقد تسبب في 4% من أمراض الكلى في تشيلي، كما أن أحد الضحايا مات فعلا بسببها. رقم 2. العنكبوت الأسترالي السام، وهو عنكبوت من العناكب الكبيرة، فهو أكثر من 3 بوصات، وهو الأكثر انتشارا في العالم، وتسكن غالبا في الأشجار، وتنجذب غالبا للمياه، وغالبا ما تقع في حمامات السباحة، وتؤدي إلى رعب من يجدها في منزله، فهي ذات سم سريع يقتل الإنسان في غضون دقائق إذا كان الجسم ضعيف المقاومة، فهي تحمل سما شديدا، وعند اللدغة تتعرق ويزداد اللعاب، وتزداد ضربات القلب وارتفاع ضغط الدم، ولو حدث اللدغ لصغار السن فإنه يؤدي إلى فقد الوعي، والضغط الزائد داخل الجمجمة، والموت في النهاية للأسف، وهذا ما يجعل هذا العنكبوت هو واحد من أخطر الحشرات السامة والقاتلة. رقم 1. العنكبوت سيدني، وهو عنكبوت أسترالي الأصل، وهو واحد من أكثر الحشرات السامة، والذي عليك أن تخاف إذا صادفت واحدا منهم، ويبلغ طوله عادة من 1 إلى 3 بوصات، وهي عدوانية للغاية عند استفزازها، وتقضي الإناث معظم وقتها في نسج شبكة أنفاق وعمل جحر أنبوبي لاصطياد فريستها، وتخرج الذكور لتتجول للبحث عن الإناث في الأشهر الأكثر دفئا، وهي خطرة جدا على الإنسان. فالعنكبوت سيدني مسؤولة عن 13 حالات وفاة مؤكدة
بين عامي 1927 و 1980. فلدغتها شديدة السمية وبها مركب سام يعمل على بطء الدورة الدموية. فهذه العنكبوتة تقدم لك السم الكامل القاتل، وهي عدوانية ولها أنياب كبيرة، ولهذا السبب ينصح الناس بشدة بعدم الاقتراب من هذا النوع، لعدم التعرض للدغة المميتة. وهناك حالة وفاة حديثة ومحققة ومسجلة لطفل صغير من العنكبوتة سيدني القاتلة، فمات الطفل من اللدغة في غضون 15 دقيقة. فكمية السم كانت سريعة الانتشار في الجسم عند الأطفال، ولكن لحسن الحظ أنه منذ أن تم تطوير مكافحة السموم في عام 1980 لم تسجل العنكبوتة سيدني أي حالات قتل. غير هذا الطفل فعليك أن تحترس إذا واجهتها يوما.